تعداد الرجولة بمحضر العباس مو نص لا ربع، بس واحد وهو ما طخ الظلم، بس مرة دنق راس قدام الحسين الخاطر الخوة. تعداد الرجولة بمحضر العباس مو نص لا ربع، بس واحد وهو ما طخ الظلم، بس مرة دنق راس قدام الحسين الخاطر الخوة. وبكثر الشجاعة اللي بيه عنده احساس، خاف تقول زينب قصر ايش سوى. وبكثر الشجاعة اللي بيه عنده احساس، خاف تقول زينب قصر ايش سوى. اختاض الشوفه معون مبلل، ذب جف اللاح الما يختاض الشوفه معون، ذب جف اللاح الما يختاض الشوف، ذب جف اللاح الما.